اهلين حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ كيبقى وليداتكم العائله كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بالصحه والسلامه طول العمر. اليوم جيتكم بواحد الوصفه غزاله مع دابا هذا البرد هذا، الله يخلينا ويخليكم على خير. وصفه ديال النزله ديال السيالان ديال البرد ديال الكحبه، داك السعله الحاده ديال سيال الانف ديال البلعم. الا كي ما كتقدريش تسرطيه ولا عندك حلق كينغوج ولا الصدر عامر ولا هادي دقه في البطله، جربوها وردوا عليا. غندخلوا ديريكت في المكونات. بسم الله توكلنا على الله. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب. المكونات عندنا بصله صغيره، ها هي ديك. عندنا ليمون حامض، المندرين ولا التين داك اللي كنعصرو بالجلوف ديالهم. عندنا طرف ديال الحامض، عندنا الثومه، 2 دروس ديال الثومه، عندنا 2 دروس ديال الثومه. بصيله صغيره، ديري المقدار اللي غادي تاكلي داك الساع، حيت خصو يتنكل فيه الساع. في الليل ملي غتجي تنعسي ديري هاد الوصفه وتنعسي. عندنا هنا معلقه ديال الزعتر، وصفه ما كتمشي ما كتجي. ها نتوما الزعتر معلقه الزعتر، بالطبع كنقيوه وما يكون عندنا منقين. هذا الزعتر ديال البلاد. عندنا حبوب الشيا غنيه عن التعريف، ها هي ديك. فيها اوميغا 3 هي كتساعد على الهضم وفيها بزاف ديال المنافع. كنديروا معلقه صغيره، كنديروا معلقه ديال العسل البلديه الحره، ها هي ديك. عندي يلاه تنخويها من هاد القرعه. ها هي تنديروا معلقه كنديروا معلقه ديال الزيت البلديه. انا كنصور بيت معلقه ديال الزيت البلديه صافي. وكنطحنوا المكونات. سمحوا لي على الازعاج، خصني ضروري هاني رجعت معكم. ها هي الوصفه ديالنا واجده. صافي كناكلوا معلقه 2 معالق في الصباح و2 معالق في الليل. هادي راه واخا ديروها في شي قرعه تكون مقيقيه، وهذا تخليوها في الثلاجه في الصباح من تنوضوا ضربوا معلقه 2 معالق تاع الخوا، وفي الليل عاود ضربوا 2 معالق وتغموا دقه في البطله للسهله، الحنجوره، الحلق، لكل شيء، للسيلان الانف. وصفه هائله. ديروها وردوا عليا في الكومونتير. وكنطلب الشفاء العاجل لاي مريض، والله يشافينا ويعافينا ويخلينا الصحه والسلامه ان شاء الله وطول العمر. ونهاركم مبروك. الفيديو واحد اخر ان شاء الله.